اللي كان هو وبن بله وبوضياف والخضير وايت حمد ومجموعة ديال العناصر الاخرين اللي كانوا في بركان. تعلموا السلاح فين؟ تعلموه في بركان. تعلموا الثورة فين؟ تعلموها في بركان. حتى نيلسون مانديلا اللي كان رئيس ديال جنوب افريقيا، نهار اللي جا هنايا، شكون اللي استقبلوا الاول؟ استقبلوا الدكتور الخطيب. شكون اللي جمع له الفلوس؟ الدكتور الخطيب. شكون اللي عطاه الهدايا؟ محمد الخامس. شكون اللي صافتو البركان باش يتعلم السلاح؟ صافتوه من الرباط هنا البركان، تعلم السلاح فوق اللوت وفي تافوغالت. اذا هاد جنوب افريقيا والجزائر اللي راهم الان يجريوا باش يقولوا على ان ذاك البوليزاريو راه الشعب، هاد الجزائريين بذاتهم تعلموا عندنا. حتى الهواري بومدين فين كان يبات؟ كان يبات في القهوة ديال الوالد ديالي، القهوة ديال القصبة اللي قدام الموقف. فين كان هاد نيلسون مانديلا؟ كان يبات هنا فوق اللوت وكان يبات في تافوغالت في القلعة نتاع بني زناسن. بان كيمون ربما غلط، ما قراش التاريخ مزيان، ما قراش على ان التاريخ ديال بني زناسن في حروب دائمة مع العدو، ما قراش على ان تركيا اللي احتلت الجزائر ما استطاعتش تحتل المغرب بفضل التضحية نتاع قبائل بني زناسن، ما قراش على ان هاد الثورة اللي ناضت هنا في بركان سبقت حتى الاستعمار الفرنسي، ما قدرش يدخل الجهة ديالنا حتى دخل على الدار البيضاء. قلعه بني زناسن هي قلعه للدفاع عن الحوزه الترابيه والوحدة الوطنية. تافوغالت اذا كانت المغرب كيحتفل ب20 غشت نتاع ذكرى ثورة الملك والشعب، تافوغالت دارت الذكرى وفتحت الثورة في وجه الاستعمار من اجل عوده محمد الخامس في 16 غشت، ماشي في 20 غشت. وثيقة الاستقلال اللي كيقولوا تسنيات في 11 يناير من اجل المطالبة بالاستقلال، ما تسنياتش في فاس، تسنيات في الدار ديال بن عامر في مداغ. اذا هاد القبائل تاع بني زناسن عندهم تاريخ. وبان كيمون الا كان بالفعل كيقول تقرير المصير ولا كيقول الاستقلال ديال الشعوب، لماذا لم يتكلم عن القضية الفلسطينية اللي مستعمرين من طرف الصهاينة في سنة 1948؟ لماذا لم يتحدث عن باقي الاقاليم اللي موجودين في الجزائر؟ القبائل اللي خصهم حتى هما تقرير المصير، توارقة، الطوارق في جنوب الجزائر. حنا اذا كنا نهار الاول ساعدنا الجزائريين وضحينا ب 500 الف مغربي مات في الجزائر، مستعدين كذلك نحلوا الفروع والديار ديالنا لرجال القبائل ديال الجزائر باش نديروا لهم ثانية الثورة المضاده. كما بغاو يقسموا لنا بلادنا، نقسموا لهم بلادهم باش نعطيو لهم درس مزيان اشنو هما القبائل ديال بني زناسن واشنو هما المغاربه. نحن مع الوحدة الترابيه، وخص المغرب الان ماشي يقول غادي نحرروا غير الصحراء، الصحراء احنا حررناها. خصنا تحرير تندوف، بشار، عين الصفراء، القنادسه، زبوش الوسط، بني ونيف، زاوية سيدي عبد القادر، توات، مليون كيلومتر مربع من الاراضي المغربية. للاسف السلطان الراحل محمد الخامس رحمه الله دار الغلط مع فرنسا اللي ما شدش الارض ديالو نهار اللي فرنسا قالت له اجي دير الارض ديالك. الحسن الثاني رحمه الله نهار اللي كان الجنرال دريس بن عمر بغى يدخل لداخل يوصل حتى الوهران، عيط له الحسن الثاني الله يرحمه، قال له ارجع، انا صيفطك تدافع ما صيفطكش تهجم. الجولان في سوريا حنا ضحينا معاهم، مع السوريين، المصريين ضحينا معاهم. قلنا هذه الدولة الجزائرية مع من ضحات؟ دائما هي تبكي. حتى الشعب المغربي خلاته بالجوع، الشعب الجزائري خلاته بالجوع، رغم انها عندها المداخل ديال البترول وصلت 300 مليار. قولوا لنا فين هي 300 مليار ديالكم؟ خسرتوها من هنا ومن هنا، تشريو في رؤساء الدول وتشريو في رؤساء نتاع البعثات الدبلوماسية ديال الامم المتحدة، ونسيتوا الشعب الجزائري اللي خليتوه بالجوع، لدرجة ان جميع الجنرالات اللي ما عندوش عنده 30 40 مليار دولار سرقها ودارها في سويسرا وفي دول اخرين. المغرب سوف يدافع بكل قوة عن ارضه ومحيطه الجغرافي والتاريخي، ونحن امه اللي عندها تاريخ ديال 15 قرن. وشكرا لكم. Oui.